أرسط زينا وعلى بريتوريان تجري حدش ناي بوليتيكاوي هاو كفتر عدل كم زنبرو تحبيرو زتفرمه تخصيت أو ناي مبال وعلى بريتوريان نبه تثبيت تجبرلو بركي بزي مسججارو حزب تجري أبي كبيت أجم كأتو مخنيات كم زخانة قال نبرت كتمام قال نتبي إس أبزهبو قال قليتهم أبي قربا بعلوها منجستي منبر سلطان زتقطعت أرى حدوش بريزيدنت هاجر مادغاسكار سب مز تعدي كابتا هاجرهم كي يوتو كم زأجده تحبيرو سلام تعنا هبلي كبرات تخطاتلتنا كاب أجلجلوت فنوة تجري مالته وين تبي تلفزيون نلومي 10 سلستات أمتي كل تشحن 10 شمونتن عم تمرت زبلنا يوم زيناتات إنه جميرنا لنا كم تلمود إنك تكتاتلنا بخبرين نعدمكم مثل زيناتات ساعات حبراوت أنا حد زهلين دما ناتنا الفلكم فلما ملقتي أجلجلوت فنوة تجري تبي تلفزيون تخطاتلنا نملس دحري بريتوريا أب تجري زرقزلو بوليتيكاون تتطاون معبالة أتسمع معرة ذهبو أنصراو سلام أب مرحنة بستفتر قلولا وزمت أشغلوتن كأسأل سجاتن هزبنا عوي معرف تاريخنا كابز خون وعلى حديري للو تبي استفي إزي أب مرحنة هو حستفتر كفت أرزينا برو إي بوليتيكاو أفل علي واجا كم زخفل كابسنا يقحاتو الناجلتن كجلت الناجبرن ممسوز فلت قينو ولا حدا تجراوي مبدالن حنت نتصل عقم تجراي مجدالن بهر كم مبدال من النت كم مجدال كحساب اللو تبلون تدميصيو انت خونه اتستفتره كففل ناب استفلالو استراتيجيك تكالات اتابير لحيخو كساب سدرابيت اب زصلو حدغا مبتتان متاون عزبلنا ازي نتي اوشت تدغيلو زلو مررت حزن غوهي حتو لمعاتن طلب حدش مدرخن بزيت قوصاصرو منغدي كاب مبرعو بتوسخي حزب تግራይ بغزا امرحتو عدمه زغبرلهم زلو صمدوتا سمين دبوب دما كالئ فلفل قلولا مخانو اي ترفن حزي منسي تግራይ لعل قصر بزخونه متنا بسدات يمرحلو زخاله كاب تግራይ يوصلو قليل زي بحال قصر تجراوي أماراتي نبزولو حران زي حران مريتاتي خيدلو لعلو خلو دما أبعدو صريحو كل وقت زدال لزنابر هزبي أبعدو تسفاق قرط زقبر كونتات تفتيرلو اتناي مودعتا دفع بهر زخونه سراويت كمتي أبزقنيا زرقزلو نابد دباباي موصا جمر الخونتات مرأي عاد كلون زدال خلو زحنخ كوينلو نايزو خلو شجرن بهر حيزو زتقفع حدقنيا كونتاتن مفتح هزب زبولو بخوفت لب مسمعن مسدك بهر كان مسم معنيو نبل إذا جنا زي تحسبه انت تحاسبون زي تجمر قوام مرحتي انت جدده لومي كساب حزيك جمر اللو زبل امنه لنا صلمتات تنصلوتات مدففات سموصات حسوتن صرفتاتن ياكل فتاويخات صلايخان مغبار زغبر توغه منقسقاس دو يبل ببعلت صلاان مفراي زغبر من لححات يخونو كل ندحريت قديف كان ابزتن مردان نم مسمعن مسمعن ممصا غزي زيهب غدايو مواصو تግራይ اب تግራይ بدق تግራይን ካብ تግራይን ክኸውን ንጽዓር እዚ ብምግባር تግራይ ካብ ብውሽጥ مفراس ኮነ ካብ ደገብ مفراس ክድሕን ወስን ኤዲቶሪያል ቲቢኤስ وعلى بريتوريان تجري حدوش ناي بوليتيكا هواهو كفتر عدل كم زنبرو تقليتو أزاز قالت أنا برم محداري زبادو باو تجري هافتو كيروس أب وانا بوليتيكا تجري أدهيبو مستقال ناب زنبروت أن حيتن تخون أب تجري سفترو خلتا جزياو من محدارات رؤي سراح كسرحو آيتر آيون كبل مسحبرم نايزك عند مخنيات دما أجندا تجري كاب علم لخاو أجندا نت أوريدكا أب هاجر أرسلز تجبر مخانو قليتو بسنكي ودكات مرحنة تجري تحنشش زبلو عدل بريتوريا بفلاي دما أبزبن سلطان تادس ورده زجدد مكففال زتر أيلو خنتات كم زتفترة حبيرو بتوسقي هافتو كيروس أبزوريا دليت لو تزبحال من قصقاسن تحزيب مرحنة كم زلواز تنجر الله ود بسمرة أدهبو مبرهي بلوم زرزرو تخطاتيلنا الملس سممع بريتوريا كفصم يستوال فرامت وعل ودب حوحات ننوع له خنخس نهز تجراي اب مقراص تسفا انت مزبالاي دما قداي زبي كتما غير ولم بزي كونتات زي دما انت غي خونه انت ناسح انت حزن كونه بقاي كالكم حغزون انت بل ايرن حزون مرحنته نراغفه بدو ططو كساب زبل بهلخن ندرن توطيرو يسغملهم تجراي ابتا زلتا صلمات كتصنح زوسن منغست فيدرال حصانات ادرار زي مخانهم ايدن غصون ناي قدمه بصوتو ننبعلهم انداتنقوتو زهو صقا انت تعم داير انبر انت غي خونه انت ناسح انت حزن كونه بقاي كالكم
محجزون انتبل أي تسمعن قداي زي كم زبالة نهزب جهوات حسكا زجبر بوليتيكا وقمار كاب زخون العلوت مرحنة تودب حدم نبرة محداري زوادوب هافتو كيروسيوم هافتو كيروس تحرت ببرت استحجز من معراي محدرة زوادوب أب تجرايلن أبزك إني تبيس أب بركز زوالو رأس قديات قالوا استقبلوا خينهم عدل مفصام بريتوريا حدا كاب بزحات أجندات نيرهم بناي فيدرال أجر مقتات في اللايد ما بسنك ودكات مرحنة تجراي استحنش سمعنا توعل بريتوريا تجراي نبز جاد كل كتمر أخير وايز بلن تخون أب تجراي دحروا علي بريتوريا استفطروا جزياو محدارات نتجراي تبربها كم زي بلومون حبيرهم ناي بريتوريا سمعنا يخون تجزياو محدار كم نايزوبا مريحنت كم هزبون عب تجراي حدش بوليتيكال فيت كفتر عبي عدلي لنا يناوسيدنا يوم جزاو محدار يخون ناي بريتوريا سمعنا مسؤول كسبات الراخينا عين فلت مس جيتاچو ين الراخو مستادس ين الراخو جيتاچو ناي تجزاو محدار بريزيدنت حما يخوينا وعلى خيد سلني هو لا وتايتو قاصيلنا جزاو محدار ناي بريزيدنت جزاو محدار تادس مسخونون معركة كبره هنا أنا تنقسمنا because لتتكالينا نحنا نحسبنا ورنا تعدسلت عايشوا نايجزيهم محدار كابنة أنت مجمرة جيتاشوا عايشوا والسنة كاول الورد أيوه حقاف النتو نيشتى ملك تترى إنسان حنين فت مجمرة نيشتى إنسان بناتنا أمنت لعلي يكون لنا ورا الناس لنا حسب مالتي نيشتى إنسان لقد ده president تعدسه مسمت تخونتات لا لجدده تقولفو هافتوم تجراي استمرت منجست كلوا ناي بوليتيكا ودباتن مهراتن اجدا عزوز مخانو وسخ يجلص حنت مانيفيستو لا تا مانيفيستو رينا هنا ز مانيفيستو زي مسو دب قطتا من رخاب يولي ز مانيفيستو زي اب تجراي تا عينت بوليتيكال فيت كلينا يخل يلبل اب تجراي تنكور ناي ز مانيفيستو اوشت عند حزن حنت كرايسس دو كل اللوي خاليتي مشاغاغر دخون منغست المسل بودي كلينا كلنا هوي سالسيت دما سرع استمرصه حقاو منغستي تግራይ يلياي ابزيا ناي بوليتيكاوي ودبات غيده نعبيت سبات غيده انفلونشال سدبحالو ناي مهوران غيده ايفن ناي كبابي لوكال ودابتات نيو لابنت ابرايا عبيت عدي بحال نو اب تنبين حدا اب اقام حدا اب غزا حدا نو ازيኦም هون كساتفلو لخل لابز بلاتفورم زكم لخل حسابي لحازتنا يلوط منقسقاس زي مستعنت ولو كبغت تايل تاساسا بقطتا ابالنا يزي كون دخل سمرت امبر ناي سمرت بوليتيكاوي تحساسب على حزي هوني اوزي لذيك خون لخل رقحات لما لو بوليتيكا ودبات ون اكلنا يزم انقسقاس زكونو هم بوليتيكا ودب ግን ናይ ባዕሎም ኣብ ትግራይ ለውጥ ድምምፃእ ናይ ባዕሎም ፖለቲካዊ ተሓሳስባ ሒዞም ክሳተፉ ለኽእል ፕላትፎርም ትውሎ ትኽእል ኢኻ ሶዚ ለትግራይ ጠቃሚ እዩ ለያምን ውድብ ስምረት ኣብ ቀረባ ስሩዕ ሓፈሻዊ ጉባኤ ከም ዘሳለጥ ዝሓበረ ሃፍቱም ዝሓሸ ውድብ ኮይኑ ክወፅእ ናይ ኩሉ ኣካል ደገፈ ከም ዘድሊ ገሊጹ ቅድመ ኣፍልጦ ይናህዎ ስምረት ሙሉ ኣፍልጦ ይውሊ ፈላማይ ጉባኤ ይካየድ ስምረት ከካይድ ይሕዚ ኣብዚ ቀረባ ከካይድ بتعنتو لوخكا دما لؤو لمتن عينت ودب خوينو كوص دما نقالسينا ابزناي مجمريا ناي فلاماي غوبايو همو عينت وصو حيل خوينو كوص يله لا يحسبي ولا يحسبي غنتاي كوني تسفا دن هو ودب خوينو كوص غنص يحكباري سلازي تمنقسقاسو حزي نتنيو خونتاتون تطقيمو حاف قبلو ناي خلو ناي دغفتو ناي سعبتو نايتهم تسفى لجورلو كلهم تجارو دقة فتعمل اللي يسمعت أما جمرة إنهم كلنا ننعي عقمنا عند حرجيرنا لتجراي توسخ حيلي يكون زي حيل زي توسخ عقم كونا ينا نجبر سلستاي كوني مالتي تجارو نحنا تجارو ننحد حدنا نسخة خفاي كونا ينهون ننحد حدنا حسب نملا ينا نهون حدن تحد قبلت زملي ناي مملا ينا نجبرها حسب ناي مملا ينا نجبرها تجراينا زلمال حزب تግራይ يمتني مثلنا زخمس عين ابا مودعتا هفتم بزعبا حرا مريت الله زبال حيلي انت جلس وصعن بدلن ايقبلين زوص منسي حساوي دغفه يكبل تدمو يصلهم بتوسخون تግራይ ني حساب افارات زقبل طنكرا منغست خلوا يغبا يلو كوميليتيف عقم نعرفوا لخونتات اندحر ابزي انحز نصا كخونا تكالاتنا مكل خال
ማለት TDF ኩልና ተጋድልና ብጣዕሚ የለኽሩ ስቲል ቶም መናእሰይ እዚ ተሰለፉ መናእሰይ ድማ همت عن ተወድካ ታሪክ ልሰርሑ እዮም ታሪክ ልሰርሑ ዋላ ብዛና ኢሎም ቀነረዮም ላቦታትና ምቁዋም ግድ ምቁዋም መሲልና እምበር ኣብ ኢንድ ክበፅሕ ኢሉ ግቡእ ነበረ ዋላ ናይሎም ዘመን ማለት እዩ ክበፅሕ ነበሩ ታዋና ድሌትና ግን ትካላትና ጽሩያት ክኾናልና ወል ጠንካራ መንግስቲ እዩ ክህልያ ድግባእ ትግራይ ጠንካራ መንግስቲ እዩ ክህልያ ድግባእ መልቲ ፓርቲ እንድሕሪልካ ፓርቲታት ተወዳዲሮም ፖሊሲኦም ስትራቴጂኦም ሒዞም ኣብቲ ሓቂ ጠንካራ ስርዓት ውሽጢ ኣትዮም እዮም ክንቀሳቀሱ ክህልያ ድግባእ እዚ ክህልያ ድግባእ ነፃ ኦኬ ታይ ዓይነት ሓሳብ ሒዙ ተላዒሉ ትምስ በረኻ ለተኣሳሰሩና ኣለዎ ድብል እዞም ሓሳባት እዚኦም ኣነ ናይ ህዝቢ ትግራይ ሓሽከር ሓደ ጉጅለ ይኹን ኹ ይብል ሓሳብ ሒዙ ልወፀ በረኻ ልንወሰብ ሸሪ ገብር ሓሳብ ሸሪ ገብር እዚ እኮ ኣብ ውሽጢ ኮይኑለት ማል ሓቀ ይገልጾሙ ኣብቲ ሰልፊ ሪኢኻዮም እኮ ኣነ ናይ ሓደ ውድባ ይኹን ኮይና ህዝቢ ትግራይ ኮይሉ ኣብ TDF ውሽጢ ድንሆ ብጻይና ማለት እዩ እዚ ሓሳብ እዚ ሸሪ ገብረ ስምረት ግን ሓሳብ ያዳ ጠበንጃ ይሆነ ሕቶ ሰራዊት ትግራይ ከምቲ ካቢኔ ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኣጽዲቀዮ ዝበሎ መምርሒ ጸገማቱ ክፍትሕ ኣይኽእልን ከበል ነበረ መሓዳሪ ዞባ ደቡብ ትግራይ ሃፍቱ ኪሮስ ገሊጹ ሃፍቱ ኪሮስ ነዚ ዝገለጸ ምስትካልና ኣብ እዋናዊ ፖለቲካዊ ጉዳያት ትግራይ ኣድሂቡ ኣብ ዝነበረው ጻንሒት እንትኸውን ንሕቶ ሰራዊት መፍትሒ ተባሂሉ ዝተቐመጠ ደንቢ ናይ ተብተብ እምበር ንምትግባሩ ከቢዱ ክብል ኣብሪሁ ሃፍቱ መንእሰይ ትግራይ ካብ ዝኾነ እዋን ንላዕሊ ዋጋ ሰላም ከም ዝተረድኦ ጠቂሱ መንእሰይ ዝጠልቦም ሕቶታት በአግባቡ እንድሕር ተመሊሶም ጸገማት ትግራይ በሰላማዊ መገዲ ናይ ምፍታሕ አቅሙ ሰፊሑ ይብል ምስ ሃፍቱ ኪሮስ ካብ ዝነበረና ሰፊሕ ጻንሒት ዝስዕብ ትሕሱ ተኸታቲልና ንመለስ ድሕር ሰሚዕኻዮ ህዝቢ ትግራይ ለውጥ ከምጽእ ይኽእል እዩ استغيرنايو تهزبي مريح ودو خلاص الناس دو كبل خالي كي يحسب خالي كي يمهز قبرنايو تهزب تقراي سلال خونه انت خونهم تلبخايو حلافنت اندحر تشمعنا بمسوات دق حزبينا بزبصحنا بنا اندحر حاسبنا واغا حزبي خباري بلنا اندحر حاسبنا دخافلنا يواغا بطعم خباري بلنا اندحر حاسبنا كاب حدا شجر لا حدا شجر يل وسدك لهم وي قرتا مال مخالنا معدالي نو عقم مكابي الى صنع مالتي اهم مكابي صنع زي سترف مدماص لنا خلا يخوناي بيرسونالي سخاب سرح خايو اندحر خوين حتوخا وشت خوينا لا تقالسنا له دمصانا حمدنه مردا صبوي جن ولا خوين جن افتاد نور هو جن ام اكاونتبل منم لطراطر ነገር ይውልኝ افتاد نور هو ام اكاونتبل حزد ابتملس منغدي يقالسلو خدو خالي ጉዳይ احفري جن دا افتاد فصم هو افتاد نور هو اكسكيوز دمال بفصم احفري اكسكيوز ناتي جن افتخ زدنحتو ناي لوطي خونتاتون اتي جن تاتغبئني اندتاد بدل هو باكسكيوز طرح لي هونس اندتاد بدل هو اندعي اندعدكوا كفصم دهزب واغاو خط نخفلو نخلدو يطراطر يبرغز جنت انا اسند ناي ولق حدا تگراوي دغبرا قالشد مغبار جن ام ريدي بز منجد زي ዝተፈረመ ተኽሲ ጠጠው ናይ ምባል ውዕል ፕሪቶሪያ ናብ ትጽቢት ዝግበረሉ ብርኪ በዘይ መስግጋሩ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ከቢድ ጸገም ከኣቱ ምኽንያት ከም ዝኾነ ገለ ነበርቲ ከተማ መቐለ ንቲቢኤስ ኣብ ዝሃብዎ ቃል ገሊጾም ሕዝውን ዘለና ፈላላያት ንጎኒ ገዲፍና ትግራይ ንክትህሉ ኩሉ ትግራዋይ ናብ ልዝብን ዘተን ከኣቱ ይግባእ ዝበሉ እዞም ወገናት ላዕለወት መሪሕነት ትግራይ ካብ ኣጀንዳታት ጓል መገዲ ወጽዮም ኣብቲ ኣዕርዩ ዘገድስ ጉዳይ ፕሪቶሪያ ከድህቡ ጸዊዖም ድሕረ ፕሪቶሪያ ናብ ውሽጣዊ ወንበር ወለድ ሕቱኽቱኽ ዝኣተወ መሪሕነት ሕወሓት ነቲ ታሪኻዊ ውድብ ናብ ዝኹርሚ ፖለቲካዊ ሰብነት እንተውርድዎን ኣብ መንግስት ፌደራል ክዓርፍ ዝግባእ ዝነበረ ናይ ምድርዳር ዓቕሚ ክሕንሸሽ ከም ዝገበረ ይግለጽ ዝርዝር ኣለና ብሰንኪ ጽንተታዊ ኩናት ትግራይ ዝተጎደ ብዙሕ ንምሕዋዩ እውን ነዊሕ ኩነታት ተፈጢሩ ኣሎ ትግራይን ህዝባን ኣብ ኣዝዩ ዝኸፍአ ኩነታት ኣብ ዘለውሉ እዋን መሪሕነት ዓዲ ግን ኣብ ምስሳን ውልቃዊን ጉጅላውን ረብሓ ተጸሚዶም ከም ዘለው ብነቐፊታን ትለዓል ንዕዘብ ትግራይ ብሄራዊ አጀንዳ አይጠፍእ በዚ ምክንያት ድማ ጸገም ህዝቢ ትግራይ ይነውሕ ይብሉ ዘዘራረብናዮም ገለ ነበርቲ ከተማ መቐለ
بقى معلوه زي يقولوا صيلوا بتايم مخبلك مغنياتهم حلاو زي بالله انسسا مالتنا زلنا حسي قلصه نغرك حلاو زي بالله انسسا ما انت دلي انبسا يبلع انت دلي نبري يبلع انت دلي زبي يبلع مالتي قوم مالتنا هنا حزبنا يساق يلو مانم زي يفلط يلن نحنا ولا نساقي نحنا ولا زمد وي ما حدا اكلات تخلونا يخلو حزبي تفانق علي جن بلعلي ماي بتاحت ጭቃ انتاون او اراويت يبلعم له يساقي لحزبنا مراحت جن زي ولا انتم تسمعوا تخطغورو ويدلين منتاي بمنتاي كلمنو اندحرت حزب تمليسو لمنا يرخون تግራይ ታትረዘላ ትግራይያ ትግራይ ስማ ሒዘ ቀር ያላ ስማ ዝሓዘትያ ስማ ሒዛላ ታስማ ኸጥፍዋ ታስማ ኸነቅልዋ ኸደምስስዋ ዝኽተሉ ብዙሓት አካላት ነው ትግራይ ግን ትግራይ ስለዝኾነ ክትጠፍዕ አይትኽእልን አይትጠፍእን ግን ትግራይ ትቕንዘላ ህዝብ ትግራይ ይቕንዘሎ አቤትሉ ሰማዕ የብሉ ህዝቢ በመከራን በጦርነትን ይረግፋሉ ያአክል ንብል ክሰምዑ ግን አይካል ናይ ጦርነት ጽምዓት ዘለዎም አካላት አለውና ስለዚህ ዘያ ሽግርና ህዝብ ትግራይ አብሽግራሉ ውዕል ፕሪቶሪያ ብዘይ መፍጻሙ ህልው ኩነታት ትግራይ ክትሓላለኽ ከም ዝኻለ ዝገለጹ እቶም ነበርቲ ካብ ዝብተወሳኺ ድማ ተመዛበልትና መረበቶም ብዘይ መምላሶም ንኣስታት 5 ዓመታት ብዝናብን ንፋስን ካብኡ ብዝገድድ ድማ በአራዊት ይብልዑ ኣለው ክብሉ ገሊጾም ብጣዕሚ ብልዑ ውዕል ፕሪቶሪያ ብዘይ መፍጻሙ ብዙሕ ነገራት ስሒብልና እዩ ኣሜ ከምቲ ዝተባሃለን ከምቲ ሰብ ዝተጸበዮን ስለዘይኾነ ማለት እዩ እሱ ድማ ረዮ ስደተኛና መረበቱ ተዛእቱ ነይሩ ሓምዚ ተጨናነቕ እውን አይመጸን ነይሩ እቱ ኩሉ ኩነታትስ ገዛኻሲ ኩሉ ነገር ሰትረካ እዩ ገዝኡ ሰትሮ ዝነበረ ሕብረተሰብ ተበታቲኑ ማዕሮ አደዳ አራዊት ዝኾን ዘሎ ዝናብ ኣብ ርእሱ 4-5 ዓመት እዚታት እዚ ዝፈጠሮ ነቲ ሕብረተሰብና ብጣዕሚ ዓብይ ጽልዋን ነይሩ ሰላም ንሰላም ከብለያ ሰላም አምጽኢልና እዩ ታ ጦርነት ደው ቢልዋ ግን ጦርነት ደው ይበል እምበር አብይ አሕመድ ደው አይበለን ብዘሎ ዓቅሚ ብዘሎ ኃይሊ ይቃለሰለን ህዝብ ትግራይ ምጥፋእ ስለዚህ ውዕል ፕሪቶሪያ ወሳንን ጽቡቕን ነይሩ بحايلو عوض صحونا يرو جن ناي تقرأ أكلات ختقول ويكالو يزبلاني ناي تقرأ أكلات كتقول ويكالو أبي حمد يكون كنزولو أبي حمد ناتاتم أكل ناتاتم عقم ناتاتم بقعة النار أيو زغن زواز العدي تزرب له بزح شجر له عدي من كاي نخنا انت الحزي صلاي مصي نخنا بعداويان يكونوا اوشتنا زلو ويم حلفتينا زوليم حزبنا زودو زلو حق خزارب كتخويني مالتي تزون كفلطو زغبا زي مخنياتو نسوم اندحر طنكيرو تحزبي ينكال نسوم سق سلازولو ابصبو بتا سلازلو حزبنا يساق يلو ازي تشغرو سباي دم حدا بحدا እና ጎተተ ቀስ በቀስ ከጽምተና ይሙክሩሎ ስለዚህ زي عند حردا مراحتنا زي ጨክነው ወይ ድማ ይካልና ንለም ድሕር ዘይ ሕሊፎም ክጽሊት ነገር ምንም መፍትሕ የውልን ማለት እዩ ትግራይ ካብ ኣትያቶ ዘላ ጸገም ንክትወጽእ መራሕታ ህዝቦም ክጥምቱን ኣብ ሓድነትን ሰላምን ትግራይ ክሰርሑ ይግባ ኢሎም ነቲ ላዕለዋይ ኣካል ገሲጹ መስመር የትሕዘት ህዝቢ ዘይሕዝ እንተኾይ ድማ ዘወርበለና ይብል ምክንያቱም ስልጣን ናይ ህዝብ እምበር ናይ ግለሰብ ኣይኮነን ንምሳሌ ሕዚ ሰላማዊ ሰልፍ ወጽኡ ወይ ምርሕና ወይ ውጽልና ማለት እዩ ካልእ መፍትሕ የውልን ወይ ድማ ኣብቲ መስመር ኣቲኹም ምርሕና ወይ ድማ ለቆቕልና ምባል እዩ ካልእ ትርጉም የውልን ታብዚ ኩሉ ጸገም ንክትወጽእ ታብ ንእሽተይ ክሳብ ዓብይ ታብ ዓብይ ክሳብ ንእሽተይ ምቅላት ህዝቢ ትግራይ ሓድነቱ ዘሎ ኣብ ሓድነቱ ዘሎ ይጽበሎ ሓድነት ብቆራጽነት ይጽበዮ حادنت زلو شجر تواخيرو خفت حدا يخيل جن
تمرحت أكل زبال خون ونا يكالون فتحون سمع ونا يكالون أو شجرني مجمري حدنا تيلنا ننحد حنا فقر يدلنا ننحد حنا فقر سلذي الله وزي يقعدنا له فقر يدلنا مالك يكونن قلنا ما جرشة ترجم كنا صحك علنا سلذي تمرحت أكلون من بترجم كبلوا يكالون والناتات تم ترنفت أكل زبالو حدنا تكون سلذي يكالو أقواتي تمنانيو قديت حدنا تهلما بخلو نشن فلنا بخلو نشن فينا حدنا تنتهليو حدنا تزيلقن زي رأينا بروترا كتجبر اللوا أتو أرس برسنا زلنا بوليتيكينيات تقراريهم كرراد الله ساعتهم تراراديهم كل نجار سلام يخون نايتي بدن فح كله كويو ت حورة سلام انزلا منبرتاي مسأن زلايو مركب زلايو سلام تهاليو سريحة وعيلخة دقيس خات حضر مكان خالد تترفع دقيس خات حضر ጸገም ህዝብ ትግራይ ዘለ ኣብ ትግራይን ብደቅ ትግራይን እዩ ካብ ዝብል መበገሲ ቲቢኤስ ሰፋሕቲ ስራሕትና ሰርሐ ምምፁ ዝዝከር እዩ حزدمان أبي ولك أزانتا خنسجاجركم مليون ولد أرجع يصفات بحال بسنكي أب تجراي تولعت أنت وكينات كابه معراب تجراي كتما حمورات مزابيلا أب كفلة كتما كويحة التنبر تجراويتيا مليون كابه كل تشحن 10 سنة عم تمرت حذاء مسول الدا كم زي تراخبة بيت سبا أب سودان كم زركبون أب تحت حزن كوينات الزارب أب حموران تلان أيبو على بيت أجر 5 نبرة التزنتو مليون دحري من مزبال هيوت كم نبور زي مقط علاون تبره انت خنز نبرة مويا تتقيمه هيوت كتسعر أب كفلة كتما كويحة بيت أجر خفيتا زكا على أنت تجبر تبي إسر خبوا سدت حسم مخانو العلام من أسي بتازلاتهم زركا بعدل تتقيمهم عرسهم كلوت وكم زخلون تزارب زانتا مليون كقصلي شي مليون اسمه مليون ولا رجاي بهاد لما زخلو كم عراو خويو كاو كتما حمارة تولي جزعو خلو دما كتما ما يكدري بهاد مالتيو كاو حمارة لما زخلو بزخونتات زيو قلتشحي 10 سنين مزينا هم تسبب تفنقلوا هم تسبب تندبر هم تسبب تفنقلينا مزينا نينا معت كفعي معت تنتن معت جفجفي مسحنا اليوم سلذي كف مرة مزينا يو سوقي والكي أزرح زي جمير النيخو مرة بتعمي هندي قفعي هندي مقواتي هندي مجفجف مسحنا اليوم كوجن لو زي جفجف تنتن بيننا نهلي سوقي بيننا أزرح زي جمير النيخو مالتي تشحي 10 سنين كن موصلوا الجبرنا أو زي جفجف أو زي تنيو قطعمي هندي قفعتات هندي جفجفات دبدبات معرن هندي نسبة سولة فلالي انتني نيرو هندي حما أنا قرمس ولد خامس انتنخا ولد خاون انتنلي بالخا كنتاتي نيرو معركة وغزالي وصلوا هندي قراوتنا قال ايام نيرو هندي حما أنا قري حليفو زي حماق زي نجار حليف يقول إزجابير مسكن بزخونتات السنينة مالتي مرة بتعمي حماق هندي حماق خونتاتي ومع ريسا نتبل لنا مزينا نيرنا هندي جيش أفجافات مجمرة كم كادرا هندي مع جزع عزيم قال لك أصلوا قال نيرم يومنا هم حاروا لبهالو نيرم مالتي هندي كتاي مكلكي تقدر تستعمل مدمم مبلي الأمور لكعينا زرو هندي حماق نجارينا بينا مزينا هندي جفجفات هندي انتني نيرو مع ريساتات ترشا قرلو ريسا مع أكيوم لقاصلو هندي حماق نجاري نيرو لقاقر خيو لي بالخالي عزق خالو هندي انتني نيرنا زرو بتعمل حماق ينيرو نحمرا نجارس تزاري خيو دولي بتسو كلهم سودان يمنيو أقاطعمي بزخونتات زي أنا بتشاي تفوليو بالوص ويوم بقى أجري وصلنا سلالنا لا أداوي لبهال عد خيدم أداوي لبهال عدي لخونا أنتن لخونا قد قال نيرو أو غيرهم حديرهم ساتهم لأنتن خيدم أنا قد أمجن يخد دخوني له بحمارة خيدة قد أمسأن خوم قل إذا خونا تراكتر قال نيرو مسأتهم تبيل أي مسيء تسعين أي مسيئنا دعم يحمقي نيرو زخونا تات حز اللي هو كتماكي حيبهال اللي هو أليكس أغريتي بهال لما أقول له وقت أساس السوالي لك نيرة عمت عريفة عمت سئلة من الزخونات سئلة رأسيتك أنا أو يهندي رئيساتات هندي تنسل الرانا عمت سئلة ما فوق ما يجلس فوق أنت ناوله أنا لازم أمري المهداسيلة
كاو لزسعيس حو يو أليكسنا ولا لو بتعمكم مسكونا لدلي همزة لا مسيئة أو ما يكدر صقر بيتي نيرنا 4 حوات خلت يوم نادك توعتي صقري يسرح نيرم سلستينا للل حدا كذا خوينا صقريت نادك نستينا نسرح نيرنا بتعم صبو وأورد صقريت البهر نيرو وأورد يتبال سيستري أشرا سلتينا مسيئة سلتينا مسيئة على سلتيناتنا نقوينا نسرح نيرنا لازم نسمع أنا لله أديك سلبها القطعة متعمل مسكون الدلي هم أبوه هم الدخوينو نعي إزخوي نوع على خانير كاس داس بيسرحيو نمنم تجري ولي زون داسون سللي بهال هم جزاخ غير خيرو معار الجزاي موسيو نعي ليه فلت خيوم ويالك كفلت أكي إلو لفلت أني أديك الصبريتي بهالنا بزقطة متعمل كمسكون الدلي النامزية منهم كي تسكفوا منهم كي يولخوا درجة 3 عامات مولو سارح زجاز مالتيو ناو علي زجاز سارحت له خلله همزة حسيبني أخو إلينا نا همي مسلك قليلي بتعمل صبو معارشاتي كي تعرفوا بعلو خير كتما جوزي اللي مثلا أنا علي صقريت يركب حزي قد عمي صقريت خفتني أخو ناو علي أو ناو علي خفتني أخو حزي بتعملكم مسكونان دلي لعليك صقريت ناب بعد تجوز له كن التدليت بهال بتعمي لي فلت خو ما يكتفلت إن الجبرت إيدينا حزت نع همزي آيات مكل همزي آيات خفلنا لت بتعمل مسكونان دلي بعد تجوزه جز كي خالقني هم جزاي هم حفتي بكفتي هم ورازنا ورخو الهيوت أز كده جم الجورو سويتي يما نبتعمكم مسكونة ميدل مالتي سدت تعمي حما سدت حما كله ما قدي رؤية يلا مسؤولية يلا سدت تاريخ الخو لسدود الناس للو بتعمي حما أنت الناس للو أو عدهم خينهم تا تخالتكم تاللاتكم أبدس بسريح خاكواس يلوطيو عشان باني أخويدكم كتسرحس عاد خاكواس يسرحيو نب سدت حماقي عادهم خينهم ولا لمنتي تالنا أسد شايبونا تخون استرو تخون قزع تخون كتسرح تقلي أو عاد خالي لنا سنت أو خالي عاد سلاليلة أو عاد خايو ونجي يلي نعادهم خينهم كتلوطن لكم كوايس كتمهرني لكم مجمرنا على خانيركا هندي ريساتات هندي انتنها بالخارجيت 5 إخا هندي نمرت نيركا معاره هندي انتن نيركا للتمليس خد سؤلة اللي خبت عمي خبيد لأمرنا للتمليس خا عايزة خل كاسلتها اللي أوجنها كتسرحس كتلوبو استقليها حزنا علي لله خافي تسلل له هو مقاطعمي كمسكنا ميدل مالتي كاب زينا وصاي أب قربا بعلوا منجستي منبر سلطان استقصاصره حدوش بريزيدنت هاجر مادغاسكار سبمزي تعدي كابتا هاجروم كيوصو اغيدو بهزباو عمز كاب سلطانو نزتوغده بريزيدنت اتا هاجر صعيبو سلطان استقصاصره وتادراو حيلي مخنيات تنعبي كاب زخونو مخنياتات حاده نزخونه ناي سبا سلطان غعزينا اي عجسن كبلون أفليتولهم التحدث من محدار منجستي مادغاسكار ناي منجستن حزبن هافتي أب زي معلو بمعلو مخنيات زي تفتقرها سيا أبريهم بز مخنيات قعزينا أب تعد زبصحو قدقات برساتن نمكل خال بعتوب كمز سرحن أب العلق قعزويات زي الداقم سقومت كمز وسدن أب زوصو مقلتي علاو غير لهم أبوش تعدي يخون أب دقز نبر زي قاعتا هاجر هافتا هاجر بزي أقباب بمتقام قبننيا خوينو انت ترخيبو ويدما مس أب كمز زبالة قعزينا إيد مس زلوهم أكالات ركب ويناي سرق زمدنا انت هاليو اتز منزوع هافت كمز ملس أفليتو ناستات سلسته أوارح زتصنحن حزي كزازم تتصبيت زقبرلون زلون أوديت اتعد كي تفتصمه لعلوات سمز اتعدي فلي فقاد تزيب اللوم كاب مادغاسكار في حيد كيبلو اقادات نبير اللوم كمزلو تحبيرو اتوم زو سديوم زبلوم سقومتታት هافت اتزبن مكتتالن اب معلو موعلو نمرغغاصن علي مزغبر ممحياشاوي مواقر كمزلوون تغليصو اتلوم زوص مغلص حدوش ممحدار منግስት ሀገር ማዳጋስካር በተመሳሳለ መገዲ በመፈንቅለ መንግስት መንበረ ስልጣን ተቆጻጽሩ ንዝነበረ ነበር ፕሬዝዳንት አንድሪ ራጆሊና በመፈንቅለ መንግስት ዝተከ ምዃኑ ዝፍለጥዩ حزدማ ዜና حزن مكور غازيتኛ ممهر برهانه ጸጋይ عارفو از زينا حزن بت ممهر برهانه اب قربا تاريخ غازيتኝነት ትግራይ ዘበርከቶ ተዘካራይ ግደ ጥራይ ዘይኮነስ ከም ሓደ መምህር ቋንቋን ባህልን ንትግራይ መሪር حزن እዩ ስነ ስርዓት ቀብሪ መምህር ብርሃነ ጸጋይ ሎሚ ዕለት 13 ጥቅምቲ 2018 ዓመተ ምህረት ልክዕ ሰዓት 8 ኣብ እንዳ ገብርኤል አቡነ አብየዝጊ መቀለ ቀበሌ 17 ተፈጽሙሎ መምህር ብርሃነ ጸጋይ ዝበዝሕ ዕድሙን ናይ ሞያ ጻንሒቱን ኣብ ድምጽ ወያነ ትግራይ እንትኸውን ካብ ተራ ጋዜጠኝነት ክሳብ መሪሕነት ኣብ
ዘገልገለሉ እዋን ንብዙሓት ተተካተ ሰብ ሞያ መርአያን ኣብነትን ኮይኑ ከም ዘገልገለ ህይወት ታሪኹ ይሕብር መምህር ብርሃነ ኣብ ቀረባ ብጥሮታ ከም ዝወፀ ዝረኸብናዮ ሓበሬታ የመላኽት ቲቢኤስ ቲቪ ብዕረፍቲ ሙኩር ጋዜጠኛ ብርሃነ ጸጋይ ዝተሰምዖ ሓዘን ይገልጽ ሓፂር ህይወት ታሪኽ ብርሃነ ይቀጽል ጋዜጠኛ መምህር ብርሃነ ጸጋይ ድሕሪ ምጥቕላል ትምህርቲ ካልኣይ ብርኪ ብ1966 ዓመተ ምህረት ብመምህርነት ንምስልጣን ናብ አዲስ አበባ ኮተቤ ብምኻድ ናይ ዲፕሎማ ትምህርቶም ብ1968 ዓመተ ምህረት ኣጠቓሊሎም ብመምህርነት ድማ ተቖፂሮም ናይ ምምሃር ስራሕቶም ኣብ ከተማ ገርሁስር ናይ ቀዳማይ ብርኪ ኣብ ከተማ እንትጮ ቀዳማይ ብርኪ ኣብ ከተማ ዓድዋ ማእኸላይ ብርኪ ኣብ ከተማ ራማ ማእኸላይ ብርኪ እናስተምሃሩ ክሳብ 1980 ዓመተ ምህረት ብርክት ዝበሉ ንኡሳን ብትምህርቶም ብስነ ምግባሮምን በቂዖም ሃነፅቲ ዓዶም ክኾኖም ምግባር ንኡድ ኣበርክቶም ምግባሮም ህይወት ታሪኾም የረድእ ጋዜጠኛ መምህር ብርሃነ ጸጋይ ብ1981 ዓመተ ምህረት ናብ ምግዳል ሜዳ በመውራድ بحزباوي ويان حرنة تجراي بزمرح مسمر قالس حزب تجراي تسلفهم أب سرقاب زتخيدنا مهوران كفل تعليم أب كم في جانتا مصنعتين ترجمن تمديبهم بولتكاون وتهدراون سلطنة بمتقلال بزنبرم فلي كلت قانقاتاتن تخلو مصحافن ناي مقدال بايتهم بغازيطينت كغلغلو تحاريهم ببحثي تري حدش حنت 1982 ዓመተ ምህረት ናብ ድምጽ ወያነ ትግራይ ተሓዊሶም ጋዜጠኛ መምህር ብርሃነ ጸጋይ ኣብ ድምጽ ወያነ ትግራይ በጋዜጠኝነት ግልጋሎቶም ብጸሓፍነት ብተርጓምነት ብናይ ክፍልታት ሓላፍነትን ባርታዕነትን ን32 ዓመታት እንተገልግሉ ብዕሪ ሙያውን ስለምግባራውን ስራሕቶም ተምሳሌታዊ በመሆን ነቲ ንብዙሕ ዓመታት ዘገልገልዎ ትካሎም ድምጽ ወያነ ትግራይ ብሉጽ ማዕኸን ዜናን ክኸውንን ብዝደለ አንፈት ዘደሊ መልእኽታት ከመሓላልፍን ብህዝቡ ተኣማናይን ተሰማዒን ክኸውንን ብምግባር ንመሳርሕቶም ንብርክት ዝበሉ መንእሰይ ጋዜጠኛታት ኣብነት ብምዃን ምብቃዕ ርኡይ ግደ ኣበርኪቶም እዮም ኣብዚ ናይ ነዊሕ ግዜ ናይ ጋዜጠኝነትን ናይ ርታዕነትን ስራሖም ብዝነበሮም ናይ ታሪኽ ናይ ባህሊ ናይ ቋንቋ ናይ ትግራዋይ መንነትን ብዘጥረይዎ ፍልጠት ዓሚቑን ሰፊሕን ግንዛበኦም ንመሳርሕቶምን ናይ ቀረቦም ጋዜጠኛታትን ብዘካፈልዎ ፍልጠት ልዑል ኣበርክቶ ምግባሮም ይፍለጥ ጋዜጠኛ መምህር ብርሃነ ጸጋይ በአብነትነት ፍሉይ ዝፍለጡሉ ኣዝዮም አንባቢ መጽሐፍቲ ብምዃኖም ሕሉፍ ታሪኽ ብዕምቆትን ዝርዝርን ይፈልጡን የፍልጡን መንባሮም ዳርጋ ንኹሎም ዝረኸብዎም መጽሐፍቲ አንቢቦም ጥራይ እንተይኮነስ ንገሊኦም መጽሐፍቲ 2-3 ግዜ አንቢቦምን ክሳብ ዝሓልፈተ ህይወቶምን ኣብ ምንባብ ዝነበሩን ብምዃኖም ኣብዚ አንቢብካ ፍልጠት ምሽማትን ንኻልኦት ምክፈልን ብርቱዕ ኣብነትና መንባሮም ይፍለጥ ኣብ ድሮ ሕልፈቶም ንኻልኣይ ግዜ እናንበብዎ እንተለው ከይፈጸምዎ ዝሓለፉ መጽሓፍ የኢትዮ ኤርትራ ግጭት መንስኤና መፍትሄው ዝብል ሰነድ ኣብ ትርኣሶም ሓዲጎሞ ሓሊፎም እዮም መምህር ብርሃነ ጸጋይ ጎና ጎኒ ንጡፍን ውፉይን ስራሕቲ ጋዜጠኝነቶም ናይ አካዳሚ ትምህርቶም በመቀጻል ኣብ ዩኒቨርሲቲ ኮሌጅ ሚሌኒየም በመምሕዳር ኃይል ሰብ ዲፕሎማ ኣብ ዩኒቨርሲቲ መቐለ ቢዝነስን ኢኮኖሚክስን በማሕበራዊ ሳይንስ ሶሲዮሎጂ ቀዳማይ ዲግሪ ኣብ ኩሎም ትምህርቶም ብልዑል ጸብለልታ ብሜዳልያታት መፍጻሞም ዝነበሮም ደረጃ ግንዛቤ ክንደየናይ ልዑል ምዃኑ ዘረድእ በምዃኑ ስድሮኦም መሳርሕቶም ፈተውቶም እንሕበነሉ ኣብነት ነተሪኦምና ሓሊፎም እዮም ጋዜጠኛ መምህር ብርሃነ ጸጋይ ብ2013 ዓመተ ምህረት ካብ ድምጽ ወያነ ትግራይ ብኽብሪ ብጥሮታ ከዕርፉ ኣብ ዝተሰናደሉ ከይዲ ብትካሎም ድምጽ ወያነ ትግራይ ናይ ወርቂ ሰዓት ሽልማት በመብርካትን ልዑል ምስጋና በመለጋስን ምስ ስንባቶም ተጋዳላይ ጋዜጠኛ መምህር ብርሃነ ጸጋይ ብስርሖም ብሕውነቶም ብሕያዋይነቶም ኣዝዮም ተፈታዊ ምንባሮም ዝምስከረሎም ጥሉል ኣስረጅ ኮይኑ ሓሊፉ እዩ ንወላዲቶም ኣዝዮም ዝፈቱን ዝከናኸኑን ዝነበሩ ጋዜጠኛ መምህር ብርሃነ ጸጋይ ንናእሽተ ኣሕዋቶም ንምምሃርን ንምብቃዕን ክብሉ ካብ ዩኒቨርሲቲ ትምህርቶም ዝተኣጓጎሉ ስለ ዝኾነ ኣሕዋቶምን ፈተውቶምን ዘስተማቕርዎን ኩሉ ግዜ ዘመስግንዎን ንኻልኦትና ድማ ኣብ መንጎ ስድራ ቤት ክህሉ ብዛዕባ ዝግባእ ምትሕልላይ ኣብነትና ኮይኑ ዝቕጽል ዘሎ እዩ
ጋዜጠኛ መምህር ብርሃነ ጸጋይ ኣብ ማሕበራዊ ርክባት ቀዲሞም ዝርከቡን ዝሕግዙን ኣዝዮም በቕባቕ ኣብ ምዝንጋዕ ደረጃኦም ዝሓለው ዋዛ ምስ ቁም ነገራት ብምቕራብ ዘፈስሑን ቀልብኻ ምስኦም ክጸንሕ ናይ ምግባር ተኽእሎ ዝነበሮምን ከም ዝኾኑ ኩሉ መቕርቦም ዘስተማቕሮ ማሕበራዊ መስተጋብሮም ነይሩ። መደንገፂ ዜና ዕረፍቶም ብመርበብ ሓበሬታ ምስ ተሰምዐ ዛጊድ እኳ ሓዘኖም ይገልጹ ካብ ዘለው ብዙሓት ናይ ሓደ እንትንጠቅስ ነባር መሳርሕቶምን ዓርኮምን ጋዜጠኛን ደራስን ብርሃነ ኣባዲ ዓርዩ ዘደንግጽ ዜና ብርሃነ ካብቶም ከዋኽብቲ ጋዜጠኛታት ሓደ ምዃኑ ምስክር ጎይታ ጸባይ በዓል ጽኑዕ መትከልን ክኢላን ጋዜጠኛ ሲኢና ክብል ምግላጹ ኩሉ ሰቦም መግለጺ ምዃኑ ብሰፊሑ ተዘርጊሖም ካብ ዘለው መርበብ ሓበሬታታት ምምስካር ይከኣል። ጋዜጠኛ መምህር ብርሃነ ጸጋይ በዓል ሓዳርን ኣቦ ሓደ ወድን ሓንቲ ጓልን ኮይኖም ደቆም ንቁም ነገር ዘብቅዑ ምዃኖም ህይወት ታሪኾም ይነግር። ሕልፈት ኮይኑ ንሓፂር እዋን ሓሚሞም ሕክምናዊ ረድኤት ክግበረሎም ምስ ጸንሑ ናብ ሎሚ 13 ጥቅምቲ 2018 ነብዘጎ ሕለይቲ ካብዛ ዓለም ብሞት ተፈልዮም እነሆ ድማ ስድሮኦም መሳርሕቶም ነበርን ፈተውቶምን ኣብ ዝተረኸብናሉ ኣብዚ ዕለት ኣብ ቤተ ክርስቲያን እንዳ ገብርኤል ኣቡነ ኣብየዝጊ ስርዓተ ቀብሮም እናተፈጸመ ይርከብ። ብምድዋል መርበብ ሓበሬታታት ብምዝርጋሕን ብኻሊእን ብኣካልን ብምርካብ ኣብ ቀብርና ተረኺብኩም ተተሓዛዝኑና ዘለኹም ኩልኹም ነመስግን ይብለሎ ስድራ ክፉእ ይትርከቡ እውን ይብለሎ። መንግስተ ሰማያት የዋርሶም ጽንዓት ንስድራ መሳርሕቶም ነበርን ፈተውቶምን። በተዛማዲ ዜና መምህር ብርሃነ ጸጋይ ኣብ ዓውደ ጋዜጠኝነት ትግራይ ስሙ እናተልዓለ ዝነብር ምኩር ጋዜጠኛ ነይሩ ክብል ካብ ነባራት መሳርሕቱ ሓደ ዝኾነ ጋዜጠኛ ሰለሞን ኣባዲ ገሊጹ። ጋዜጠኛ ሰለሞን ኣባዲ ከም ዝበሎ መምህር ብርሃነ ኣካል እቲ ወርቃዊ ዘበና ተባሃለ ዝፍለጥ መዋዕል ጋዜጠኝነት ነይሩ ይብል። ምስክርነቱ ተኸታቲልና ንመለስ። ድምፂ ያነ ወርቃዊ ዘበን ተባሂሉ ዝጽውዐሉ ንመን ነይሮም ድሕር ተባሂሉ ሓዲኡ መምህር ብርሃነ ክጽውዕ ይኽእል። ብመምህር ብርሃነ ቢሉ ብዙሕ ጋዜጠኛ ሓሊፉ እዩ፣ ብዙሕ ጋዜጠኛ ፍሪ እዩ። ከምኡ ዓይነት ኩነታት ዘሕለፈ ስለዝኾነ መምህር ብርሃነ ዓቕሚ ተወፋይነት ብቶም ልበሉ ከዓንቶ ኣውራ መግለፂኦም ናይ ጋዜጠኝነት ስነ ምግባር ተላበሰ እዩ። ናይ ጋዜጠኝነት ስነ ምግባር ተላቢሱ ኣብ ዝግበሩ ምንቃፋት ኣብ ዝግበሩ ገምጋማት ኩሉ ነገር ሚዛናዊ ኮይኑ ብምቕራብ ልብዙሓት ኣብነታት ዝኾነ እዩ። መምህር ብርሃነ ለይተግንየ መፅሓፍ የለይ ሓደ መንበቢ እዩ ኣንቢቢ እዩ ልሙግተካ ኣንቢቢ እዩ መረዳእታ ልበካ ኣንቢቢ እዩ እዚ ግበር እዚ ትግበር ልብለካ እምበር ስኡ ኢሉ ብድፍኑ ከም ሓደ ጠርናፍ ኮይኑ ኣይብለካ። እዚ መፅሓፍ ኣብ ብርሃነ ኢድ ተስእኒ ኢኻ ማለት ዘይሕሰብ እዩ። መንበቢ ኮይኑ እዩ ካልኦት እውን መንበብቲ ክኾኑ ናይ ባዕሉ ግደ ተፃዊቱ ስለለንብብ እውን እቲ ታሪክ ከይዛባዕ ብፍላይ ብኤዲሽናት መዓት ሕርኽራኻት ኣሊሉ ውፅእ ጋዜጠኛ ነይሩ ከዓ ክትገልጸ ትኽእል መምህር ብርሃነ ነበር መሳርሕቲ መምህር ብርሃነ ጸጋይ ዝኾነ ጋዜጠኛ ጸጋይ ሓዱሽ ብወገኑ እዚ ዝስዕብ ምስክርነት ኣለዎ። ተጋዳላይ መምህር ጋዜጠኛ ብርሃነ ጸጋይ ኣነ ካብ 1992 ዓመተ ምህረት ኣብ ድምፂ ወያነ ዝፈልጦም ብጣዕሚ ንፉዕ ኣንባቢ ንፉዕ ኤዲተር ብጣዕሚ ቅዱስ ብስነ ምግባሮም ዝበረኹ ቁኑዕ ርእይቶ ንምሃብ ንድሕሪት ዘይብሉ ጋዜጠኛ እዮም ነይሮም። ብሓቂ ተንቀሳቃሲ ቤት ትምህርቲ እዮም ነይሮም ማለት እዩ። ኣብ ርእሲ መሬት ዓበይቲ ተዘከርቲ ዝኾኑ ነገራት ገዲፎም የመሓሊፎም። ብፍላይ ኣብ ናይ ታሪክ ሚድያ ትግራይ ዝጎልህ ቦታ ዓብይ ቦታ ዘለዎም በዓል ሞያ ነይሮም። ኣነ ናቶም ብጣዕሚ ዝፈትወሎም ነገር ክሳብታ ዝሓልፉላ ዕለት ዘላ ካብ ምንባብ ዘይቋረጽ እዮም ነይሮም። መጽሓፍቲ ያው ሕሰኒ ይብልኻ እቲ መጽሓፍቲ ኣብ ሓፂር ግዜ ኣንቢቦም ወዲኦም እዮም ዝመልሱልካ ማለት እዩ። ኣነዚ ብፍሉይ ዝዝክሮ ባህሪኦም እዩ። ከየንበብካ ብሚድያ ክትዛረብ ኣይትኽእልን፣ ከየንበብካ ብሚድያ ንኻልኦት ክተምህር ኣይትኽእልን። ስለዚ ንሕና ከም ኣብ ሚድያ ዘለና ተካእቲ ጋዜጠኛታት ቶም ሕዚ እውን ናብ ሚድያ ዝኣቱ ካብ መምህር ብርሃነ ጸጋይ ካብ ጋዜጠኛ ብርሃነ ጸጋይ ካብ ተጋዳላይ ብርሃነ ጸጋይ ክወስድዋ ዝግባእ ሓንቲ ዓባይ ትምህርቲ ምንባብ ምኽኣል ከሰልችኻ ምንባብ ምኽኣል ምንባብ ዝብል ነገር ካብቶም ልሙዓንቲ ንሳናወቶም ዘለና ምኩር ጋዜጠኛ ተጋዳላይ መምህር ብርሃነ ጸጋይ ክንወስዶ ዝግበአና። ኣብ መወዳእታ
تبيس تي في سرع فنوا كابز جمر الأوان فليمو ببورحو فلينا يتخرت أنفتنا نتسرى زينان مدباتن كاريتو آم فينا ومتصنحو يذكر از حزنا يزلنا ورحت كم تدما مسرتاو حتوتات حزبنا زملسلو بيراو هلاو عدنا زرغاغصلو مقد حويتن داغماي هنصاتن تتلمو فصامه زرخبلو اتبحتاو مقدي زتن مردانيو كاب زبل امنت بوليتيكاو حالتاتن استقارنو الراياتاتن نابل الزب كمصو مدفا قند تخرتنايو تግራይ مقدام نبيراو ربحا واغا مهابن نزبنات زقصله مننت لعلو القاو دليت كامسرعن اب نفس وكف تግራዋይ كهلو زغبا قواميولنا نامن نزدما نزتن مردان سفيح عدل مهاب يدل نبل از قوام اب زينان مدباتنان كترخبو يخم بز مداي حبيرنا كنسرحون نعدمكم از صعب تحستو تخاتاتيلنا نملس حق لمن نغار اي نفلطن اسئ تايدين يمسلك إلى تو أو تقرأيسي الخونة تسفى له من نجار تحليه توصل عدل المهاوي دل دايبل خزي تعدس وردس أو تقرأي حد النت كفتر ويجزعنا من ليل بصيروا مالد بزح هم عينة تسفى يولين جمع عافتو تأكيو للول توصلوا سبعة تريخي تقرأي زبوا تحاسوا لخلوا منها من قاله ما نشتن عدله متوهاوي لقاقي ونقر تحليله بزو من قد عريوه قلا سلازي بنا يتحدث انتنشن وي بنا يتحدث ردليت تالي خونا او تقرأي صبو نقر بزي قوائك مصة تالي خونا اللي بالحساب ليه له بتحدى بتم اقول اللو سوات توسنوا سوات اقول معاتي نقرني اقول مالت دس لي بلكس بزح نقرني ياو كافت بروسس وجميرو ساتهم تمرصلو قلا بوليتيكاو دوات وانا از ጉዳይ ለምልከተን ሃሎ ምንም መማሃር ላይ መግባሩ ታዩ ለድለሉ ካው ተወስዲየ ነገር ነው ግን ኦኬ በቃ حماقስ ብዙሕ ነገር እንና ደኾነይ ጽቡስ ተተወለደ ካብዚ አይ ቲንክ ምርአይ መፍላጥ ትጋገተሎ ዝዝገጋ ይልሃ ምዕራም ድሕለ እረም ኮይኖም ምቅላዕ ትትክክለኛ ብሔራዊ ጉባኤ ክመጽ ምቅላስ እዩ ለድሊ አውዝ ሰዓት زيت الحجاج مقبار خبيديو of course تحدث للعالي كاميني اون تمنا حوحات سواتيهم سلازي فاينالي لاتهم سيرف لقبر كون هم لخيل تقمتي جن كاو كنوصو نخيل له كاو وصا اتشيف كقبر يخيل له يلخا عدل محاب باراليلي جن معرة مسوق جن تتدلي عينات بهراو قوايك متصقن بوليتيكا ودوات كسرح كقلالون بالنظر كبرات تخطاتلتنا نلومي زبلنا يوم زيناتات نزوم كتكتاتلوم تصنحكم مسؤول نيرهم حزد ما مز ترفوا من دلوقتي بي اس تلفزيون سنايت انحد كون لكم منا سلام